انا بالمناسبة ترى بيا طبيعة قد يفسرها البعض بغير شيء. اي شخص يطلب الاستشهاد ويستشهد ما احزن عليه، لان الشهيد حي عند الله. مثل هسه السيد علي الخامنئي الله يرحمه، هو كان دائما بتصريحاته ولقاءاته يطلب من الله الشهادة. انت لما تشوفني انا ما احسن، لا عبالك ما متأثر وهاي، بس شنو فرحان لان السيد قد نال الشهادة. اما بالنسبة للناس اللي تنتقد، هذا واحد يقول لي انت سني وما اعرف شنو وما اعرف. حبيبي انا مسلم وموالي لأهل البيت، وما عندي شي اسمه سنة وشيعة. عجبك عجبك، ما عجبك انت ورأيك وفردة رجلي. نصر من الله وفتح قريب.